هالشيء لقط لي اياه. معود كرار عليك. عليك. واه جربت الوجه زين بيها يابا، لا تاخذ خيط، انا مو قلت لك لا تاخذ خيط، مو قلت لك لا تاخذ خيط. انا ترى حبيبي انا اكو ليزر، اكو شيء نظام اسمه ليزر. مسوي؟ مسوي، صار لي سنة انا مسوي ليزر حبيبي. والله على ثاني شيء مسامات كلها كانت هنا هالكبره، كل زرف هالكبره بوجهي من ورا الخيط. هسه صار حتى صافي. ليش؟ لان حرق البصيله كليته، بعد قام ما يطلع. كل شهر مرة، كل شهر مرة اسوي. وثاني شيء كان خيط تسوي منه، ثاني يوم ثالث يوم يطلع لك الشعر. والله العظيم. خلص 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 ونروح، خلص ونروح نسوي ليزر، لا تاخذ خير، بس تحديدات وهاي ترتيبات سوي اياها. يلا تجي انا انت؟ يلا ايش خل اخذه. السلام عليكم. اهلا وسهلا. بس رايدين ليزر هنا تحديد وهنا وجنات. عندنا الوجنات 20,000، وجنات زائد تحديد 30,000، تريد بس تحديد 15,000. ماشي مو مشكلة، بس هنا عند مسامات مرات. اي يعني عادي، هذه عروض عندنا مستمرة لنهاية عيد الحب، وإذا تريد هم عندنا جلسات تنظيف بشرة أو نظارة ورا ما تكمل الليزر. زين هذا بالوقت الليزر. اي عادي، هاي جلسة مال ليزر وهم يعني تحديد ب 15 عندنا. بالضبط. اي عادي ماكو اي اشكال. شو وقت هاي العروض؟ نهاية عيد الحب. دكتورة في سؤال. جواب. هذا الليزر بعد جلستين ما يطلع شعر؟ هو من أول جلسة تشوف فرق 90%، بس لازم استمرارية بالجلسات. يعني كل شهر مرة؟ إن شاء الله.